النهارده هعلمكم حاجه تحفه. انا بقول خلينا في الهندي احسن. خلينا في الهندي احسن. उसको कैसे बताओ कि हिंदी में इस वीडियो का अनुवाद ज़रूरी नहीं है। उसको तो अनुवाद करना बहुत पसंद है यार, लेकिन हिंदी सीखने वालों को हिंदी अनुवाद की ज़रूरत नहीं है, और जिनको हिंदी आती है वे हिंदी सिखाने वाले वीडियोस नहीं देखेंगे। अरे क्या करूं? मिल गया। ऐसे वीडियोस का अंग्रेजी अनुवाद यूट्यूब पर लगा सकती है, बात बन सकती है। मान जाएगी वो। हे किस सोच में कोई हो तुम? और शुरू करें क्या؟ हो शुरू करो. النهارده انا مش هقول لكم ليه تتعلموا هندي، لان كل لغه مهما كانت ليها اهميتها الخاصه، كمان كل واحد ليه اسبابه في تعلم اي لغه حتى لو كان من باب التسليه مثلا. لكن النهارده انا هقول لكم ليه الهندي سهل. ايوه اللغه الهنديه سهله جدا ما تستغربوش، وبما ان في اسباب كتير قوي تخليها سهله فالنهارده هنتكلم عن كام سبب من الاسباب دول. يعني مثلا في الوقت اللي فيه في لغات تانية الحرف الواحد بيتنطق بكذا طريقه، او كلمات كتير يكون فيها حروف سايلنت ما بتتنطقش، هنلاقي ان اللغه الهنديه بتتكتب زي ما بتتنطق. احنا معانا لغه واضحه وصريحه. ايوه يعني مش زي لغات تانية عندها انفصام في الشخصيه، تنطق حاجه وتكتب حاجه تانية خالص. فما يغركش شكل الحروف الغريب، لانك بمجرد ما تعرفها وبشوية مجهود صغيرين كده هتلاقي نفسك واو بتبتدي تقرا وتكتب كمان. حاجة تانية من الحاجات اللي بتميز اللغة الهندية هي انها لغة منتظمة، وده معناه انها ما فيهاش حالات شاذة الا نادرا. هو ده هيخلي القواعد اكتر شوية بس هتكون اسهل كتير. يعني تخيل انك عايز تقول حاجة معينة ومش عارف، فتلاقي دايما في قواعد بتسندك. وبرضو من الحاجات اللي انا بقى بحبها في اللغة الهندية بشكل شخصي هو ان مفيش phrasal verbs، يعني مفيش حرف جر يتحط بعد الفعل يشقلب لنا معنى الجملة وينكد علينا خالص. احنا في السليم. هاي وانتي بقى مش عايزة تقولي حاجة؟ لا انا تمام. ايه قصدت اقول يعني انه حاضر هقول اهو. قصدت اقول يعني انه بما ان اللغه الهنديه سهله وانت بتحبها، فاكيد هتبقى مصدر سعاده ليك لما تلاقي نفسك بتتطور في حاجه انت بتحبها بقى. وخصوصا بقى يعني خصوصا لو انت جاي هنا برجليك، يعني محدش اجبرك. ايوه زي كده انا بالظبط. فهتبقى طبعا حاجه انت بتحبها، فهتبقى اكيد سهله بالنسبه لك بقى يعني. بس نيجي بقى للحروف. اولا اللغه الهنديه بتتكتب من الشمال لليمين. لا ما انا مش هتضايق بقى النهارده، انا مش هتضايق. لا وهقول لكم حاجه تحفه من الحاجات الطريفه جدا بقى اللي انا قابلتها وانا بتعلم اللغه الهنديه، انه لما حد يعرف ان انا بتعلم هندي فيجي يقول لي ايه ده بتعلمي هندي؟ طب وريني شكل الهندي كده ازاي. فاديله كتاب مثلا او اي حاجه يشوفها، فيمسك الكتاب كده. لا بس غريب قوي الهندي ده، بيبقى شكله بجد لطيف قوي، لان انا بروح ماسك الكتاب اقول له لا ما هو ده مش شكل الهندي، هو الهندي بيتمسك كده. فيستغرب اكتر، بيبقى بجد شكلهم يعني حلو قوي. وبما ان الموضوع ده اتكرر معايا كذا مره فانا قعدت افكر اللي هو طب ممكن يكون حصل كده ليه، لغايه لما خدت بالي ان احنا عندنا العربي بشكل عام بيتكتب على السطر، فممكن يكونوا هم تخيلوا انه السطر اللي هو بيبقى في الهندي ده بيبقى هو اللي تحت مثلا، لكن الوضع في الهندي مختلف. الحروف الهندي عامله زي حبل الغسيل، السطر بيبقى فوق والحروف بتبقى متعلقه منه كده. طيب عشان بقى ما اطولش عليكم اكتر من كده فانا هروح هناك وانتي تعالي هنا. واو. بالنسبه للحروف المتحركه هما 11 حرف زائد حرفين يعني 13، بس كتابتهم سهله جدا وعددهم الكبير بيخلي الكلام يتنطق زي ما بيتكتب زي ما قلنا قبل كده. في الأول هناخدهم بالطريقة التقليدية علشان نعرف طريقة النطق والكتابة، وبعد كده هناخدهم بطريقة سهلة جدا عشان نعرف نحفظهم بسرعة. ما هو أصلا هنتعلم يعني هنتعلم. الحروف المتحركة ليها شكلين. الشكل الأول اللي هو شكلها المستقل اللي هناخده دلوقتي، وده بيكون موجود في أول الكلمة أو بعد حرف متحرك تاني. أما الشكل التاني فده بيكون بعد حرف ساكن ودايما بيجي في نص الكلمة أو في آخرها. والشكل ده هناخده بعد الحروف الساكنة علشان لازم بيجي مرتبط بحرف ساكن. يلا بينا نتعلم الحروف المتحركة. بالنسبة لأول حرف فهنيجي لما نيجي نرسمه مثلا هنرسم رقم 3 بالإنجليزي وجنبها حرف تي وهنوصلهم ببعض. طريقة رسمه الصح هي
ماشي. واللي عايز يكتب بالانجليزي او يتعلم الحروف المقابلة بالانجليزي هتبقى بيعبروا عنه بحرف الايه، وده نطقه بيكون عبارة عن فتحة حاجة خفيفة، زي مثلا لما نيجي نقول أرنب كده. طيب أما الحرف التاني فنكتب نفس الحرف الأول بالظبط، وهنعمل خط تاني جنبه كده، وبعدين هنرسم الخط اللي فوق، يبقى ده وده وبالانجليزي بيكتبوه 2 بالمناسبة هو مش هتفرق بالظبط الحروف الانجليزي يكتبها بأي طريقة، يعني هو أصلا في الأساس الكتابة الهندية ازاي، إنما هتكتب أي طريقة بالحروف الانجليزي، المهم إن أنت تتفهم، لكن الأهم إن أنت تبقى عارف كتابة الحروف الهندي ازاي وعارف نطق الكلمات صح ازاي. نيجي للحرف اللي بعده، هنرسم حرف اس وهنعمل له دايرة صغيرة كده، هي الدايرة مش ظاهرة فأنا هكتبه تاني اس، وهنعمل له كده، وبعدين كمان شرطة كده اهو بقى اي، زي الكسرة الخفيفة اي، زي مثلا لما نيجي نقول ابن اي. اوكي، فرسمه الطريقة صح هيبقى كده، وده بيعبروا عنه بحرف اي. اما الحرف اللي بعده فاحنا هنيجي نكتب نفس الحرف بالظبط، بس هنعمل العلامة دي فوق كده وهنشد خط، يبقى اي، ده اي، اما ده اي اي. اوكي، بالمناسبة الكسرة اللي في حرف اي زي مثلا حرف الياء اللي في كلمة بير اي. الحرف اللي بعدهم بقى مفيش اسهل من كده، هنرجع لرقم 3 بالانجليزي تاني وهنشد خط فوق، بقى عندنا حرف لا سحر ولا شعوذة. الحرف ده بيتنطق او، زي ضمة، زي مثلا لما نيجي نقول كلمة سكر بعد حرف سين بيبقى فيه ضمة كده، او كده. اوكي، فده او اهو. بس مالك كده فرفوشة يعني النهاردة في ايه؟ انا بكون في اسعد لحظات حياتي لما اتكلم عن الهندي. اما الحرف اللي بعده فاحنا هنكتب نفس الحرف بالظبط اهو، رقم 3 برضو بالانجليزي، بس هنيجي من النص كده وهنعمل له العلامة دي وهنشد الخط من فوق، بقى نطقه ايه بقى؟ او، يبقى ده او وده او اهو، هنكتبه هنا جنبه الانجليزي بتاعه كمان. اي خدمة اي خدمة. الاو ده بقى نطقه بيبقى زي الواو اللي في كلمة نور او. الحرف اللي جاي بقى هو حرف مختلف شوية، لانه حرف سنسكريتي، فبيبقى موجود في الكلمات اللي اصلها سنسكريتي بس. طيب تعالوا نشوف الحرف بيتكتب ازاي. هو المفروض ان الحرف بيتكتب كده، الشرطة دي الاول وبعدين كده وبعدين كده، لكن انا نفسي مثلا بكتبه كده. اكتبه بطريقة تريحك، المهم يتكتب صح في النهاية. هنيجي نكتبه هنا نطقه ايه بقى؟ ري، زي ره وتحتها كسرة، يعني مثلا لما نيجي نقول رضا، رضا كسرة خفيفة يعني. نرجع بقى لحروفنا العادية خلاص. يعني الحرف اللي بعد كده هو حرف او، هنرسم كده الشكل ده زي ما احنا عارفين، وبعدين هنحط له علامة كده. مبدئيا العلامة دي هتلاقيها في الكتاب مكتوبة كده، شرطة كده. انت ليك حرية الاختيار تكتبها كده ولا تكتبها فيها الدايرة كده زي ما انا عاملاها، لانه الهنود نفسهم بيكتبوها بالشكل التاني اللي هو ده، فانا متعودة اكتبها زيهم، لكن انت ممكن تكتبها كده او كده. المهم ان انت في الكتاب هتلاقيها موجود بالشكل ده، فما تستغربوش يعني. طيب الحرف اللي بعد كده سوري، احنا ده او، زي ما جاي يقول اوضه مثلا او. اوكي، الحرف اللي بعده هيبقى زيه هو بالظبط، لكن هنكتبه بالشكل ده.
بدل ما يكون فيه هنا واحدة بيبقى فيه 2. طيب احنا بما اننا ما كتبناش الاتنين فاحنا نكتبهم بقى دلوقتي. اول واحد او، بيعبر عنه بالانجليزي بحرف او، والتاني او بيبقى بالانجليزي كده. يبقى ده او وده او. ده ممكن يبقى ليه نطقين، او يا اما نطق تاني اللي هو او. زي مثلا كلمة بالهندي لما نيجي نقول رقم 9، رقم 9 بالهندي نو، فهو بيبقى الحرف ده. لكن هنعرف رقم 9 ورقم 10 وكل الارقام بتتكتب ازاي بس بعدين. دلوقتي احنا خلينا في الحروف. فدي ممكن تتنطق او يا اما تتنطق او. اوكي، بس هو معظم الوقت بينطقوها او. وبعد كده هيجي حرف من الحروف اللي انا بحبها جدا، حرف مميز انا نفسي ما اعرفش انا بحبه ليه، بس هو انا بحبه خلاص. المهم هيجي الحرف ده. بالمناسبة الشكل ده هو اللي هتلاقيه في الكتاب، لكن انا لما كنت في الهند كانوا بيقولوا لنا نكتبه بالمنظر ده، فمش هتختلف. انا عن نفسي بكتبه كده، بس انت ممكن تكتبه كده او كده حسب الطريقة اللي تريحك يعني. انا ما قلتلكوش نطقه ده عبارة عن ايه. ده الحرف اللي هو A، اما الحرف اللي بعده هنكتبه زيه بالظبط اهو، بس هنزود دي. يبقى ده A وده I، A I. طيب احنا هنكتبهم هنا كمان. بيعبر عنه بالانجليزي بالحرف الاي بس بيتنطق A. A خلاص. الحرف اللي بعده زي قلنا بالظبط، لكن بيتعبر عنه بالانجليزي بالاي اي. همسحها واكتبها من الاول وجديد. اي اي زي الحرف ده. الحرف ده برضو ممكن يبقى ليه طريقتين في النطق، اللي هي اي او اي، بس دي اي صوت طويل ودي بتبقى صوت اصغر منها شويه، يبقى دي ايه ايه. في مثلا هنود هتلاقيهم بيقولوا بدل كلمة اللي هو كيف مثلا، بدل كيسة هتبقى كيسة. بعضهم بينطق الحرف ده بالشكل ده. كده ال11 حرف خلصوا، لسه فاضل الحرفين الزيادة ودول برضو سهلين جدا ما تشيلوش همهم. اول حرف منهم اهو، بنعمل فاكرين اول حرف خالص بنعمله كده بس بنحط فوقه نقطة، بس سهل جدا اهو. تحفة تحفة. ده هنيجي نكتبه هنا اهو. بيبقى عبارة عن عادية بس بيبقى نون غنة يعني عادي جدا. الحرف اللي بعده نفس الفكرة بالظبط زي اول حرف، ولكن بنحط جنبه نقطتين كده. ده بيبقى يبقى ده والله. المهم كده احنا خلصنا الحروف المتحركة. يس، هذه كانت هي الحروف المتحركة، فلننطقها جميعا مرة أخرى. هيا بنا يا شباب. ما يلا يا ابني انت هو. إي إي أو أو ري أو يا إما أو أي دلوقتي بقى تلخيصا لكل ده انا هقول لكم اسهل طريقه تحفظوا بيها الحروف دي، زي ما قلت لكم قبل كده او ما قلتلكوش مش فاكره. المهم عمليا هم 13 حرف، لكن نظريا انت لو حفظت 4 حروف يبقى انت حفظت الحروف المتحركه كلها. دلوقتي هقول لكم ازاي. ادي الحروف المتحركه. هنقسمها لأول حاجه حرف احنا عمليا لو حفظنا الحرف ده هنلاقي نفسنا حفظنا 7 حروف معاه كمان. يعني اهو لو زودنا عليه واحدة بقى لو جينا بعد كده حطينا على دي العلامة دي بقت او. نفس الحرف ده اهو لو حطينا علامة تانية بقى او كمان. نفس الحرف اللي في الاول خالص اهو نحط فوقه نقطة بقى الحرف ده هنحط جنبه نقطتين هو كمان بقى
نيجي بقى للحروف اللي هم كنت بقول بكتب عليهم حرف رقم 3. ادي او، وكمان ادي اهو او. اوكي، يعني لو حفظت ده ومثلا ده هتلاقي نفسك حفظت 8 حروف. طيب ادي حرف كمان، الحرف ده لو حفظته هتلاقي نفسك حفظت الحرفين دول. ادي الحرف التاني اي واي. بعد كده هتلاقي نفسك حفظت، لو حفظت ايه بسهولة هتكون حفظت اللي هو اي. بعد كده هنيجي لاخر حرف، نزود دي بس شوية، هنيجي لاخر حرف اللي هو ري. بس هذه الحروف المتحركة نكتب ان هي مش بالترتيب. ادي الحروف المتحركة، لو حفظت الشكل ده هتلاقي نفسك حفظته بكل سهولة. حروف لذيذة جدا بصراحة، انا حاسة ان انا مستمتعة قوي وانا بتكلم عنهم. आज के लिए इतना काफी है। आप सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए, फिर मिलेंगे। حلو كده. على فكرة انت نسيتي سطر، بس ما تضغطيش، اعملي انك لامسه دماغي يعني. حاضر اوكي. قصدت اقول يعني انه طيب حاضر هقول اهو، ثواني. متحكيش يعني، قصدت اقول يعني انه الهندي لو خلاص رقبتي وجعتني. طيب اولا اللغه الهنديه بتتكتب من الشمال لليمين. دي اليمين. والشكل ده هناخده بعد الحروف الساكنه، لانه لازم بيجي مرتبط بعد حرف على، فحسيت ان دي اشاره القلم مش راضي يتفتح. بصي عايزه اوريكي حاجه تحفه. اي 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 او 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 او. تحسي ان انا بغني اغنيه بتاعت ممثل مصري، تحسي انه كان بيحفظ الحرف الهندي. لو عرفتوا مين الممثل ده او عرفتوا ايه الاغنيه اكتبوا في الكومنتات. مين بقى عشان ما اعرفش؟ محمد هنيدي. كان في فيلم صاحبه بيغني اغنيه البدايه بتاعتها كده،